يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيفكن صبايا؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير وانتوا عم تشوفوا فيديو اليوم. اشتقت لكم كتير ورجعت لكم في فيديو جديد. حابة أرحب بكل الصبايا اللي انضموا لقناة جديد. أهلا وسهلا فيكم، نورتوا القناة. خلونا قبل ما نبلش الفيديو نصلي على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا تستغربوا انه الفيديو كتير قصير، مو مثل العادة يعني. بس الأيام اللي مرقت كمان مو مثل العادة. حسبنا الله ونعم الوكيل على الشيء اللي عم بيصير بشكل عام يعني. وكمان في شيء أنا بعيلتي يعني عم يصير. أول شغلة بتعرفوا هيك، تغير الجو، فصار الأولاد يعني كلهم بشكل عام يمرضوا. والشغلة الثانية والأهم إنه ابن أختي فجأة مرض. حابة أحكي لكم هي شلون اكتشفت هذا الشيء. مع انه كل ام يعني شلون بدي اقولكم بتحسوا انه هذا الشيء طبيعي. بس لا، لازم تنتبهوا كتير كتير على الأولاد، وأي علامة بتطلع على جسمهم أو بتحسوا بأي شيء لا تهملوه، فورا خدوهم على المشفى. أمي أنا من تقريبا يومين ثلاثة عم تقلي، يعني بكون عم بحكي معها بتقلي ابن أختك يعني عم وجهه عم بيصير اصفر، بطنه عم توجعه، دائما عم يشكي من بطنه. يعني انا وعم احكي مع امي عم بيقول لها واوا، عم يأشر لها على بطنه انه عم توجعه، ووجهه كتير اصفر. فهو مرض قبل، قالوا لها معه فقر دم كتير، وعم ياخد دم وحديد، فانه ممكن يكون تقيل على الجسم وبطنه عم توجعه. فانا وقت حكيت مع اختي عم تقلي لا، يعني من الدواء اللي عم ياخده انه دم وحديد وهيك. المهم بعد تاني يوم تالت يوم امي حكت معي قالت لي المسا كتير تعب واخدناه على المشفى. فوقت اخدوه على المشفى تخيلوا عملوا له تحليل دمه 3%. يعني كتير كتير نازل. الإنسان الطبيعي هو لازم 13 14 هيك شي، يعني ماني متأكدة. بس هو يعني وقت سووا له دمه 3%، يعني كتير نازل. فاستغربوا من هذا الشيء انه شلون يعني لهلا متحمل، لانه هن عم يفتحوا له السيروم قال ضلوا تقريبا نص ساعه حتى لاقوا العرق، يعني كتير دمه رايح. فقالوا الدكاتره انه اكيد يعني الدم يعني عم يروح على شي محل، عم يصير نزيف، بدهم يفهموا الدم وين عم يروح. فرح يسووا له تنظير، بس هلا عم يختاروا له ولايه هون بتركيا، يعني انه تقدر تستقبله يعني لهذا الشيء. فلهلا ما لا صار له يومين بالمشفى. ادعوا له امانه ان شاء الله هيك يعني، الله يشفيه يا رب. وبس يلاقوا له ولاية حتى يعني انه وين من كان، فرح تاخده اختي وتطلع حتى يسووا له هاد ويعرفوا انه من وين هالشي عم يجي. هذا الشي كتير يعني ما منيح انه هيك الدم ينزل كتير، فلازم تنتبهوا يعني اذا وش ولادكم اصفر او صار علامات وهيك. انتبهوا كتير احسن، يعني الواحد بكير يعرف احسن ما انه الدم ينزل لهالدرجة. عرفتوا علي؟ آه ايه والله. فهيك نفسيتي كتير تعبانة، يعني ما لي خلق ابدا انه اصور واعمل وهيك. للصراحة انا وقت يعني خبرت قبل بنهار كنت فتحت اغراض الاولاد وهيك، وتاني نهار فتحت اغراضي الشتوي يعني منشان اصور وهيك. فللصراحة بعد هيك ما سمعت الخبر لميت ويعني طالعت كل شي وهيك، بس ما صورت ابدا. هيك ما اشتهيت. فان شاء الله يعني بفرجيكم شلون النتيجة النهائية، بس للصراحة انا عم اشتغل ما صورت ابدا. بس والله لهون هيك بكون وصلت معكم لنهاية الفيديو. بتمنى المانو مشترك بالقناة يشترك، يحط لي لايك، يكتب لي تعليق حلو. بحبكم كتير كتير، بأمان الله.